قلت لها انتي متأكدة ان انتي بتنضفي مناخير بنتك كويس؟ قالت لي اه طبعا، بس مع ذلك بشم ريحة سيئة جدا بقالي 5 6 أيام، داخلة في أسبوع اهو. فلا تمام. قعدت بصيت بالمنظار على البنت مدخلة توكة شعر جوه مناخيرها. التوكة دي جواها حديد، وابتدى يتربى عليها صديد، وياكل الصديد، بياكل في التوكة، وبقت معشقة في اللحم. من الحالات اللي عمري ما انساها في بداية شغلي في 2004 مثلا ولا حاجة. يعني يا ستي انتي ما بصيتيش شفتي حاجة بتلمع قبل كده؟ قالت لي لا. تمام. عملنا الأشعة لقينا التوكة مرسومة في الأشعة. طبعا دي من الحالات اللي كان لازم تاخد بنج كلي، لأن الألم لا يحتمل لو شدينا دي على الصاحي كده. القصد، خلي بالكو من أطفالكو بالذات اللي قادرين على استخدام إيديهم أو اللي لسه بيحبوا. الأجسام الغريبة من الحاجات الشائعة جدا إن طفل يدخلها في تجويفات جسمه، كان مناخير أو زور أو ودان. تابعني، أنا دكتور هاني موريس، استشاري أنف وأذن وحنجرة، متخصص في حالات الشخير والاختناق أثناء النوم. بجيب لك معلومة طبية كل يوم.